رح نروح هلا للكليب الجديد اللي اطلقته شيرين البارحة. شيرين اطلقت الكليب الجديد على قناتها بموقع يوتيوب، وهو اول كليب من البومها الجديد مين اختار، كليب اغنية انا كلي ملكك، والاغنية من كلمات امير طعيمه والحان خالد عز وتوزيع احمد ابراهيم ومن اخراج سيرجيشيا تيرشينكو. خلينا نشوف مقطع من الكليب. طبعا مخرج الكليب هو من اوكرانيا وحصل على لقب احسن مخرج في روسيا لعامي 2012 و2013. تم تصوير الكليب لمدة يومين في بيروت، فيما تم عمل ال graphics في اسبانيا. انه الحقيقة الكليب كثير حلو، بس ما بعرف اذا كان مناسب اختيار الزميل المقدم محمد قيس ليكون بطل الكليب، مع احترامي للمجهود التمثيلي اللي بذله، لكن ربما ما كثير تناسبت شخصية شيرين ومحمد، وخاصة من منطلق العمر. مع انه شيرين ظاهره بالكليب مثل ما شايفين فرح كثير fresh، مكياجها كثير لذيذ ورايقه، وهي طالعه هيك صبية صغيرة، وحتى قصة الكليب حلوة. والله صبحي لا تظلم شيرين، يعني شيرين مهضومة كثير ولطيفة، وأنا أشوف إيه بس أغلب المغنيات بيحطوا موديل كذا كثير وسيم هو مش يعني قصة الوسامة، نحن عم نحكي على شوي العمر، يعني يمكن محمد شوي أصغر بالعمر يعني، أو يعني يمكن ما يلبق له يكون لسه أب، عرفتي؟ ممكن. هي على أب ممكن، بس على شيرين لا مناسب. على شيرين أساسا، شيرين دايما شو ما بتعمل حلو، الأغنية كثير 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 حلوة.